الا كنتو اول مرة كتشاهدوا الفيديوهات ديالنا، ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك، وللتوصل بالجديد لحظة نشره فعلوا خاصية الجرس. السلام عليكم خوتي العزاز، ومرحبا بكم كيف العادة في قناتكم. خوتي الناس اللي باقي ما اشتركوش في القناه، يمكن لهم يدعمونا بالاشتراك، الضغط على زر الجرس، ما غادي يخسروا والو. كما شفنا اداء رائع لاشرف بن شرقي اليوم، صراحة دار كل شيء في هذه المباراة هذه، تلقى في اليمين، اليسار، في الوسط، تيرجع يقطع كواري في الدفاع، يعني مباراة كبيرة للنجم ديالنا اشرف بن شرقي. سجل هدف رائع، ونفس الهدف كان يسجلو ولكن ضيعها، عطى تمريره بلاصة ما يسدد. المهم انه عنده مع الشبكة كما تنقولوا، وهادو ما يعني اللعابه اللي تنبغيوهم حنا وتنحبوا نشاهدوهم. المهم اشرف بن شرقي عنده عشاق ديالو، داكشي علاش تنديروا لهم التحركات ديالو، تيبغيو يشوفوه الناس. متابع اشرف بن شرقي، داكشي علاش يلعب في الخليج، يلعب فيما لعب، غنديروا التحركات ديالو، ما عندنا حتى شي مشكل. والناس اللي ما تيحبوش يعني ما بغاش يشوفوا التحركات ديالو، راه ساهله، راه ملي تشوف العنوان والصورة المصغرة تحركات ولا هدف سجلو بن شرقي، راه ما تدخلش الفيديو، يعني ساهله، ما تصعباش على راسك وتعطينا تعليق سلبي في التعاليق. خوتي كما شفنا اشرف بن شرقي ولا سفيان رحيمي الصراحة تيقدموا اداء كبير في دوري ادنوك الاماراتي. تنتمناو لهم ان شاء الله بجوج، لانهم لعابه في المستوى، لعابه يعني مهاريين صراع، تيديروا كل شيء، ولكن بغينا نشوفوهم في شي دوري احسن من هذا الدوري هذا. بغينا نشوفوهم ان شاء الله في الدوري، يعني في شي دوري في اوروبا، واخا يكون يعني تكون هي فرقه صغيرة، ولكن نمشيو لاوروبا مزيان، تكون واحد الاحتكاك مع لعابه كبار، وتي هادشي تيصب في مصلحتهم، مصلحة المنتخب المغربي، لان بامكان بن شرقي ولا رحيمي بامكانهم يعيط لهم المدرب وليد الركراكي، لان حتى شي حاجة يعني ما عندوش مشكل ان اللاعب ما عيطش ليه في مونديال، ما يعيطش ليه دابا في كاس افريقيا ولا يجربوا، راه يقدر يجربهم، يقدر يلعبهم، يعني عادية. وحتى لما لعبهمش يبقاو لعابه كبار، وما يمكنش ليه غيدي اكثر من 26 لعابه، هذه معروفة. داكشي علاش نتمناو لهم التوفيق ان شاء الله، تنتمناو الجمهور اللي تيحبهم بطبيعة الحال يساندهم، يعني ما يعطيهمش بالتعاليق السلبية ويهضر معاهم خايب، لا، ساند اللاعب ديالك، لاعب كبير سواء في الخليج ولا مشى لاوروبا تيبقى لاعب كبير. المهم الخوت، هذا هو الفيديو ديال اليوم، تنتمنى تفاعلوا معاه بشكل كبير، بغينا يوصل لاكبر عدد من الجمهور يشوفوا الاداء ديال اشرف بن شرقي والهدف الرائع اللي سجل، مباراة كبيرة اللي قدم اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، السلام عليكم.